مرحبا بكم، عشيتكم مبروكة، مرحبا بالعائلات، مرحبا بعميسين المرة الثانية وصالحين المرة الأولى وبال public والقفة اللي فيها 100 المليون. وما ننساوش السنيوة اللي مبعوثة من طرف المديرة سنيوة. مرحبا بكم حميسي المرة الثانية، ربحتوا المرة اللي فاتت 3,810,000. كانت هذيك شفيت عليها مازال ما بدلتوهاش. يا قريب خسرتكم كاع la manche. هذه المرة ان شاء الله برك تربحوا بالك. عاودي قدمينا العائلة. اشكون اميره؟ اميره بنتي. الله يبارك. نسيم. نسيم وليد اختي. واش راك نسيم؟ ça va الحمد لله. حكيم وليد اختي الاخرى. voilà. ميسا ثمانية بنت خويا. اليوم جاو صالحي ومعولين هادوما، نقول لكم بانوا في عينيهم. واش راكي ساره؟ ça va. انت جيتي من العاصمة. Alors شكون هذا امين؟ قدمي لنا العائلة. صالحي محمد الامين خويا الكبير. الله يبارك. واش راك امين؟ والله الحمد لله. مرحبا بك. الانسة مدام حورية c'est ma mère. انسه باينة تتشابهوا، عندكم عينيكم بين ثلاثة كيف كيف ولا طابع واحد. الله يبارك. وشكون هذا عبد الرؤوف؟ عبد الرؤوف وليد خالتي. الله يبارك. وفريال؟ c'est ma cousine، بنت خالتي. شاكي la cousine، كاع les cousines دايرينهم في الطرفه. ما قلتي يا جدي. وجبتي لنا paquet واقيلا surprise. Surprise la fin. خليها في مستورة. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، وزعما راكم معولين تربحوا 100 مليون ان شاء الله. ان شاء الله يعطيكم الصحة. واقيلا surprise السنيوه. كاش ما جبتوا لها حاجة cadeau؟ Fantaisie جديدة. Fantaisie هي راهي تباتشق. ساره ضمانيس المرحلة الاولى. مرحبا بكم، مرحبا بك ساره. ساره انتم les acteurs تلعبوا في les films في les pubs. Voilà. بعدا يماك انا عقلتها لعبت بزاف في des مسلسلات في انت واش ديري؟ Je suis photographe. اي تما راكم كاع في ال domaine. On est tous dans l'audiovisuel. D'accord. Photographe célibataire ولا يعيطوا لك ليليان. Oui. وعلاش ليليان؟ Non, c'est mon deuxième nom, c'est ليليان. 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 OK ليليان. اليسا واش راكي؟ مرحبا بك. انت قاعدة في الدار retraitée. واش من ال brodé، واش من المواكل، واش كي جاب بك خاطي. واسي. واش ما نخدمش والله. تعرفي طيبي؟ كلش الحمد لله. شاطرة. Oui. الله يبارك. دوك يجوا الخطاب، دوك يستناونا على الباب من ça y est مخطوبه. Non pas encore, mais حطي اليد برك. حاطين اليد. شرطتو ولا لا؟ لا Non حنا ما نشرطوش، كسي ودي. هي الوخده كسي ودي، parce que ما تعرفش دير دي هادي لا لا دي هادي لا لا، كسي ودي فيها على بال فيها la tactique. واش دوركم؟ واش هي المهنة اللي تلزم عليك تكون مبتسم؟ طبيبه. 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 طبيب 13%. ممثل. ممثل. لا تفضلي تفضلي. واش هي المهنة اللي تلزم عليك تكون دائما مبتسم؟ Journaliste. Journaliste. الصحفي دائما مبتسم، قالوها 100 من الناس، الصحفي دائما يضحك مبتسم. لا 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 لا. نسيم. Vendeur. واحد يبيع. C'est vrai واحد كيبيع يكون بشوش. مليح مليحة تاجر. تعاود تولي لي تحبي يقصر، هذه فيها ال commerce، ماشي هذوك المشغبين اللي يشنفوك. عبد الحكيم. Animateur. Animateur منشط، قالوها 100 من الناس في قسنطينه في بسكه في العاصمة ما ذكروهاش. تشاوروا عائلة صالحي. ليكم في الاستقبال. كيفاش؟ اللي يكون في الاستقبال. اللي يكون réceptionniste. اللي يكون في الاستقبال. Réceptionniste. اللي يكون في الاستقبال، موظف الاستقبال مقبولة. ايه بدلتي ريسه واش بيها؟ فطنت. مدام انيسة قولي لي Top اجابه مازال ما لقاوهاش، واش هي المهنة اللي تلزم عليك تكون مبتسم؟ Hôtesse de l'air. hôtesse de l'air لازم تكون عندك الحق. زعما قالوها 100 من الناس. oh là là، ما ذكروهاش، بالك ما ذكروهاش انا، لكن une hôtesse normalement تكون داخله في موظف الاستقبال، يعني داخله جاب ربي. ها voilà. فريال، واش هي المهنة اللي تلزم عليك تكوني مبتسمه؟ مهرج. مهرج. معلم. معلم. مهرج. مهرج. la même question، la même réponse، فين نقول؟ مهرج. تي هي ال capitaine. مهرج. c'est مهرج. سارة قالت المهرج. 100 من الناس ذكروا المهرج ولا ما ذكروش؟ لا، آي آي آي، ما قالوش المهرج. واش قالوا 100 من الناس؟ top إجابة، top إجابة، السكرتيرة. إيه، لازم تكون دائما مبتسمة. ما قلناهاش. Oui. زيدوا المعلم. قلناها. بصح ما ال capitaine لازم على تقول. بالناش. زيدوا المدير والحارس. هذا واش ذكروا 100 من الناس. 53 عائلة حميسي، زعما تربحوا هذه الخطرة. ما تتقلقيش مدام، ما تتقلقيش. امين امين. مع أميرة المرحلة الثانية. واش راكي أميرة؟ ça va bien. أمين. alors أمين، واش دير نتايا؟ Ben, je suis infographe, je suis un nouveau comédien. الله يبارك. وأميرة انتيا؟ étudiante. étudiante في؟ anglais. في ال anglais، سنة؟ deuxième année. deuxième année، OK، très bien. متزوج؟ Non. خاطب؟ Non. وجد روحك. اذكر شيء عنده علاقة بتشارلي تشابلين شارلو. الصمت. الصمت، الصمت، الصمت. رزانة voilà. رزانة. نفس هذا. الصمت، لا لا. تفضل امين. شارلو، تعرفوا les films تاع شارلو، شارلي شابلين. اذكر شيء اللي عنده علاقة شارلو. شابو هذاك اللي دايرة. القبعه، الشابو. شارلو، شكون ما شاف شارلو؟ العكازة، شارلو. العكازة. القبعه، راكم ملاح. عبد الحكيم. ال mime. وال؟ la mime. la mime، mimer. Ouais, mime. mimer، اي mimer، la mime. قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ ما قالوهاش. هذيك العصا. ما تتهضروش، دوك تجيكم اشاره، ما تتهضروش. هذيك العصا. العصا. اه. العصا. المديرة قالت لكم حتعطيكم اشارة هديه. هذيك العصا. العصا، مليحة ليكم العصا، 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 العكازه هذيك ملاح. إيه، ماني ما عقلتكش مدام انيسه. normalement les moustaches. لا لا، موسى. moustache، même اسنا اسنا، انتم المديرة قالت لي بعثت لهم اشاره، اشاره، الله غالب اشاره. تشاوروا دركا، تشاوروا عائلة صالحي. اشاره، قلت لكم هذا، قلت لكم المديرة يتعس السنيوه، دير لها كل حاجه، كل دقيقة تدي وترد في الهضره، زعما l'assistante ديالي. alors وين لحقنا؟ moustache. ايه، شليغمات، الشلاغم تاع شارلو. اها، عنده صح، mais ما ذكروهاش 100 من الناس. شارلو، بالك تربحوا 33 نقطة ولا أكثر في الريال. اذكر شيء عنده علاقة بشارلو، شارلو شابلن. اللبسه تاعو. اللبسة ديالو. انا نقول الرقصة الشهيرة تاعو. الرقصة الشهيرة، دير كيفاش يدير؟ هكذا. هكذا هذه. c'est vrai، عنده رقصه unique، بصح انا جاب لي ربي la même tenue دائما noir. la tenue. costume. c'est la même tenue. انت tenue. ساره، انت هي ال capitaine، عندك la tenue، عندك واش؟ الرقصة. الاخر الرقصة والاخرى. إيه، رقصه. هاي واش تقول؟ la danse. الرقصة ديالو، الرقصه. اذكر شيء عنده علاقة بتشارلو. est-ce que الرقص، يا ما ذكروش الرقصه. وش بيكم انتوما؟ واش قالوا 100 من الناس؟ التمثيل، عنده التمثيل ديالو وحده، الضحك والفكاهه. ايه، قلت. voilà، او افلام الابيض والاسود، noir et blanc. وبكري كي نشوفوا شارلو نخمو البكري. ايه، noir et blanc، صح. voilà، noir et blanc زمان. معليش، شحال كانوا كيما بحالكم وربحوا، خاطرش الان الاجابات مضروبين في زوج، ونجوزوا المرحلة الثالثه. مع مدام حورية ونسيم. والسؤال شحال ساهل ساهل ساهل، كما تربحوش والله. يا واش ديري؟ انت معروفة، انا شفناك في المسلسلات، في la pub، تخدمي بسلامتك. الحمد لله. Voilà، alors انت عندك شحال من دراري؟ عندي deux filles، deux garçons. الله يبارك. عندي deux petits et deux ados. Donc انت comédienne figurante على حساب les rôles. OK، c'est bien. وانت نسيم، عاود فكرنا. Étudiant deuxième année management. وجدوا روحكم، الاجابات مضروبين في زوج، ما تقلعيناش الرمانه ماذا بك. نحب نربح. اذكر مكونات sauce tomate. Sauce tomate، طوماطيش وسكربش لها البصل. طوماطي مدير وحده وحده. طوماطيش. طوماطيش طوماطيش. شو يديروا sauce tomate؟ طوماطيش. طوماطيش، اول اجابه طوماطيش. زيت. الزيت، 100 من الناس قالوا الزيت ولا ما قالوش الزيت؟ تفضلي، طوماطيش، تفضلي تفضلي تفضلي. عبد الرؤوف، اذكر مكونات sauce tomate، وش فيها بالك؟ فيها توابل توابل. اه. متوبله، توابل. توابل، ردوا بالكم تتهضروا. توابل توابل توابل، قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ توابل sauce tomate، فريال. الملح. الملح، شوية ملح. ما داروش شوية ملح 100 من الناس، شوية ملح. يا تشاوروا عائلة حميسي، بالكم تتهضروا. ساره. توم. التوم، sauce tomate، التوم التوم، تجي بنينه بالتوم، la sauce tomate بالتوم. مازال ما لقيتوش top اجابه. امين. الماء. الماء الماء الماء. شوف، طوماطيش ما يلزمش تزيد لها الماء، parce que كي يزيد لها الماء ما تجيش بنينه. كيفاش تولي؟ ميسا، تعرفي طيبي sauce tomate؟ نعرف نعرف. هيا يعطينا top اجابه. زعترة. سكر. السكر. زعترة. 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 انا فيها كاع زعترة. اه. زعترة. هيا زعترة، زعما الزعترة، le thym، الزعترة، عرف زعترة. ما يديروش. ما داروا لهاش هاد la sauce tomate الزعترة. واش داروها؟ Top اجابه، top اجابه، الجبن. La sauce tomate. هذه حاجة جديدة. الجبن، البصل. C'est vrai. اللحم المفروم. تسمى sauce tomate هديه باش يديروا بها سباغيتي. سباغيتي. اي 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 اي، 82 لعائلة صالحين، مبروك عليكم، طلعتوا بشوية la sauce tomate. شحال حنا؟ و86، راكم متسويين. عبد الحكيم وعبد الرؤوف، المرحلة الاخيره. مرحبا بكم. عبد الرؤوف، انت واش دير؟ انا اللي ممثل مسرحي وانتو عندي ديبلوم صباغه. واش تصبغ ديور؟ تسمى شغل ولا ماشي فنيه، صبيغه برك. صباغه برك. عم بالي فنان ولا تشكيلي، كاش ما دير طابلو، كاش ما، وعلاش لا لا. ان شاء الله. انت عاود فكرنا. Étudiant. Étudiant فاش؟ نعاود ال bac و stage commerce. Stage commerce، تحب البيع والشراء. اه oui. Très bien. شحال في عمرك؟ 20. وشو 20؟ 20. 20، وانت؟ 21. 21. وجدوا روحكم وجدوا روحكم. كيفاش يخسروا الناس الدراهم بسرعة بيفيه؟ تفضل تفضل، خلاص انت هو انت هو. يصرفوا. طيب. شري طوموبيل، شري. لا لا، اصبر اصبروا، ما تتهضروش، s'il vous plaît، ما تتهضروش. الماكلة. وشنو الماكله؟ شي الماكلة اه. كيفاش يخسروا الناس دراهم بسرعة بيفي؟ انت قلتي الماكله، لا. فريال. Shopping. ال shopping، كيفاش يخسروا الناس دراهم بسرعه؟ ال shopping، ال shopping، قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ ال shopping. تفضل تفضلي، هاي سلكتكم. الاجابات مضروبين في ثلاثه، تقدروا تربحوا. ساره، بالكم تتهضروا، كيفاش يخسروا الناس دراهم بسرعه؟ يلا يلا يلا. J'ai pas trouvé de réponse. يلا يلا بسرعه، كيفاش يخسروا الناس بسرعه؟ يبرديو صدقه. امين. شري طوموبيل، شري. يشري طوموبيل، يشري 100. 100 من الناس قالوا طوموبيل، ما قالوهاش. 45 نقطة، قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ لا، تشاوروا عائلة حميسي. تصدق، يصدقوهم. كيفاش يخسروا الناس دراهم؟ تصدق، قلت الصدقة. صدقة. الصدقة، لا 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 لا. عائلة حميسي، كاين أربع إجابات كما تلقاوهم. شوف، top إجابة مازال ما لقاوهاش. كيفاش خسروا الناس دراهم بسرعة؟ القمار. القمار. قمار. القمار، القمار. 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 كيف كيف. زمان كانوا يقولوا ما نزوجوا لا خمار لا قمار. 100 من الناس قالوها ولا ما قالوهاش؟ القمار لا، bien sûr نخسروا دراهم. صدقه لا لا، ما نخسروش، كيفاش شيخ؟ القمار ما بصح top اجابه ما لقيتوهاش. وشنو top اجابه؟ top اجابه 100 من الناس، الديون. الناس عندها الدين تسمى يخسروا بزاف دراهم. زيدوا المرض، كاين الناس لا يقدر ربي، والسفر اللي يحب يحوس يروح بعيد. الله غير سلكتوها، عاودتوا وليتوا 206 نقاط. عائلة صالحي ما صلحتش هذه الخطرة. خرجوا، معليش. سارة، امين، مدام عبد الرؤوف وفريال، نشكركم اللي جيتونا. صفقوا عليهم quand même. ايه، نخرجوا هكا. اما احنا نتلاقاو مور la pub. مرحبا بكم من جديد، ومرحبا بالعائلة حميسي اللي ربحت هكذا. ما على باليش ما يساويش وكلوا لها واش دارت ولا تولات عينيها ولا intelligente، واش صراحة ما عقلتكش. 2,060,000 زايد واش ربحتوا المرة اللي فاتت، وراكم حابين تجيبوا 100 مليون، ما عليكم غير جيبوا لنا top اجابات. top اجابه واحدة 10 ملايين، زوج 20 مليون، ثلاثة 30 مليون، و500 مليون هدية من طرف سيفيتال اليو و papier كوتكس. شكون راح يتفضل؟ ما نبدلوش l'équipe اللي تربح. Ça y est، نسيم وعبد الحكيم تفضلوا. وسنيوه دوك لي كيكينات روحي. fashion كيما المديره. تشبهي لها، راكم تشوفوا شوية يعني ملامح تاع المديره. نسيم لبسي له ال casque ونواضر. عبد الحكيم 20 ثانيه، خمس اسئله، الا حصلت في واحدة قول لي نجوز بالربح. ان شاء الله. top، اذكر شيء ينحط عند باب الدار. Bouquet تاع noir. واش من سبه تخليك ترجع plat، طبق تاع restaurant؟ فاسد. اذكر شيء تقوم به كي تتعلم السوقان. Rétroviseur. اذكر حاجة تتعلمها في حصة الرسم. تلوين. اذكر اشياء يقوموا بها صغار. يا ما لحقناش، معليش عبد الحكيم. اذكر شيء ينحط عن باب الدار، واش قلت لي؟ بوكي تاع noir. بوكي تاع noir في باب الدار. 100 من الناس قالوا بوكي تاع noir. ال noir في باب الدار، ما حتى noir اخويا باب الدار. واش من سبه تخليك ترجع ال plat، طبق في ال restaurant؟ راك في ال restaurant تاكل وترجع الطبق. كاين واحد العفسة جاتني في راسي، واش قلت انت؟ فاسد. فاسد. كان انا نقول نلقى شعره نغلق ال restaurant ماشي. اذكر شيء تقوم به كي تتعلم السوقان. ما فهمناش واش قلت la لي. question جات vite، genre ما سمعتهاش. واش قلت لي؟ الاجابة مرآة، rétroviseur. لا لا لا. اذكر حاجة تتعلمها في حصة رسم، قلت لي؟ تلوين. تلوين. 100 من الناس قالوا التلوين ولا ما قالوا؟ 17%. اذكر اشياء يقوموا بها الصغار ساعات طويله. ما لحقتش على. ما لحقتش بها، ما عندك حتى اجابه. هيا روح تفضل. بعثي لي نسيم، الدعوة راهي مهروده هنايا. هيا نسيم، هيا خويا نسيم، خويا نسيم، 25 ثانية، خمس أسئلة. إذا سمعت هذه الإشارة. ماذا بيك تعطيني اجابه واحدة اخرى وقول لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت هكذا. OK، ماشي problème. عندك الخدمة بالربح. الله يسلمك. حل مليح مديناتك. Top. اذكر شيء ينحط عند باب الدار. حطوا la poubelle. واش من سبه تخليك ترجع plat طبق تاع restaurant؟ ما تعجبنيش le service، ما يعجبنيش. اذكر شيء تقوم به كي تتعلم السوقان. نسوق. اذكر حاجة تتعلمها في حصة الرسم. تعلم dessiner. اذكر اشياء يقوموا بها صغار ساعات طويله. يلعبوا. صفقوا على ناس. اذكر شيء تقوم به كي تتعلم السوقان. نسوق. ما حوشت بعيده. نعم. زعما 100 والناس. طيب. لا لا لا. اوه. Top، اجابه. على بالكم كي نروح نتعلم السوقان اول حاجة نديرها واش ندير؟ تعلم الكود، وهي top اجابه. بس قلت لك كي تتعلم ماشي. اذكر شيء تقوم به كي تتعلم السوقان، او كي تتعلم السوقان اول شيء تتعلم الكود. ما كي فهمتش تحفظ la question. الكود ما فهمتش la question. باش السوقان تجي. معليش معليش معليش. انا بالي كي كي تبدا كي انت déjà راك déjà قلعت، انت رحت بها، راك ت accélérer بزاف. اذكر شيء ينحط عند باب الدار. هو النوار. حاشاك شكاره. لا. Normalement. Alors في الليل. الناس نقول لكم حاجه، قالوا la facture، تسمى كي تجي داخل الباب تعلق la facture تاع تريسيتي تاع باش ما تنساهاش. هذا واش واجبوا 100 من الناس. معليش. هما يربحوك، هما يخسروك. اذكر اشياء يقوموا بها الصغار ساعات طويله. نلعبوا. يلعبوا. 100 من الناس قالوا لا. يلعبوا. يرقدوا، لا يرقدوا. يرقدوا، يلعبوا 10%، بصح top اجابه. نقول لكم وشنو هي. يرقدوا باين. لا لا، يشوفوا التلفزيون سوايع وما يشوفوا الميكيات، صح ولا لا؟ صح. واش من سبه تخليك ترجع ال plat طبق تاع ال restaurant؟ واش قلت لي؟ ال service، الخدمات تاع ال restaurant ما خدمة. عجبنيش. ما عجبنيش، ما عجبنيش. لا، الإجابة الطبق ماشي بنين. اذكر حاجة تتعلمها في حصة الرسم. باين تعلمت الرسم غير التلوين. الرسم. نرسم 10%. Alors top إجابة. وشنو هي؟ لوحات الرسامين. لوحات الرسامين، ناخذوا رسامين كبار وناخذوا ونبداو نرسموهم. مثلا هذيك التفاحه، مثلا هذوك الخضر، يعني تاع الرسامين الكبار. معليش نسيم، ما ربحتش اليوم، تربح المرة الجايه. عندكم الحق ثلاثه. يا bon joueur نسيم. تفضلوا عائلة حميسي، 2 ملايين زايد 5 يولوا 5,870,000. انيسه، الله غالب، كان حاب يربح سنيوه. Bon، تعاودوا تولوا ولا ما تولوش؟ تولوا، تولوا ولا ما تولوش؟ ان شاء الله. ماكش حاب تولي؟ اول حاجه. ايوه، اما لا ولوا. اما انتم اذا حبيتوا تسجلوا ما عليكم غير تدخلوا في فاميلتنا فيسبوك. نشكركم، الله يفرقنا بلادنا. الحاصل يا من عاش.